يا سلام يا لجواد واهل المهرجان، يا سلام يا سلام يا لجواد واهل المهرجان، من هجوس اللي يحبوا مهرجان فيه تاريخ ذر بن اليمان، جمع كل المزايا على حسب الاصول، يا المهد بلغ الربع من نيل امتنان، قل لهم مضواح وده يقول اللي يقول. بيض الله وجهك بالاقفص بالاقفص قال وانا لا لا ما يصير الله بس مضواح اللي يقول لا انا اقول يقول حقتها دي عشان مضبوطه يقول ابو عبد المحسن ابلغ لجاويد السلام بالنيابه عن محمد وسلم لي عليك ودي اجيكم واسولف معاكم في الخيام ما يرتجبرني ظروفي ولا يخفى عليك اشهد ان القلب يشتاق للناس الكرام واتمنى اكون معكم ولا هذي وذيك على موعدنا قريب وحنا وانتم تمام في المكان اللي تخبرون واشوفك وجيك والله اني قد لقيت الوفاء والاحترام بينكم في مجلس ما بها العلم الركيك مجلس من شاهده ما لقى فيه الملام والمهيد بشيخنا يا بطل تسلم يديك الله يسعدك ويرفع قدرك ويبيض وجهك ومرسل لحنا بس والله ما عاد معنا وقت على ما قال ننطلق به فيه